دوما 31/10/2012. هاي المقبرة تبع المسلمين اللي بندفن فيها الميتين، صار نازل عليها أكثر من صاروخ. حتى الأموات ما سلموا من بشار وشره، حتى الأموات ما سلموا. شوفوا يا عرب، شوفوا يا مسلمين، حتى الأموات ما خلصوا منه. شوفوا هاي الجورة اللي صارت. حسبنا الله ونعم الوكيل.